السلام عليكم. اذا ندوزو لدرس جديد في النيوكليير سي نوايو ماس سي انرجي ونبداو بلا ريلاسيون داينشتاين اللي كتعطينا ليكيفالونس اونتر لا ماس اي لينيرجي. Alors tout corps ou la toute particule, puisque هنا كنخدمو بلي particules de masse m possède une énergie E. Alors هنا خصنا نزيدو او روبو باش ما نهضروش على لينيرجي سينيتيك. alors هاد لينيرجي هادي راه كتمتلكها هاد لا بارتيكول غراس ا سا ماس، يعني غير حيت عندها اون ماس alors راه عندها واحد لينيرجي اللي كنسميوها انرجي دو ماس. بغينا نعرفوا شحال هاد لينيرجي غادي نضربوا لا ماس فوا سي او كاري افيك سي سي لا فيتيس دو لا لوميير دون لو فيد اللي معروفه لا فالور ديالها. ندوزو دابا لي زونيتي. حنا كنعرفوا في لو سيستيم انترناسيونال l'unité de l'énergie c'est le joule ou l'unité de la masse c'est le kilogramme. Mais en physique nucléaire puisque كنخدموا بدي بارتيكول اللي هما صغار، يعني كنهضروا على نوترون بروتون اللي لا ماس ديالهم صغيره بزاف، لينيرجي صغيره بزاف، وبالتالي هاد لي زونيتي هادو يعني ما بقاوش عمليين، ما ملائمينش لهاد لي بارتيكول هادو، وبالتالي كنخدموا بدي زونيتي بلوز ادابتي على ليشيل اتوميك. نبداو بلا ماس. الوغ بالنسبه لا ماس كنخدموا بلونيتي دو ماس اتوميك اللي كنرمزوا ليها ب U. الوغ شنو العلاقه ديالها مع لو كيلوغرام؟ الوغ ان يونيتي دو ماس اتوميك est égal 1,66 fois 10 à la puissance moins 27 كيلوغرام. الوغ منين جابوا هاد لا فالور هادي؟ جابوها من لو كربون 12، يعني لا ماس دو كربون 12 قسموها على 12 وعطاتهم هاد لا فالور هي اللي اختاروها كوم يونيتي دو ماس اتوميك. دابا بالنسبه لهاد لا فالور ولا لي فالور كاملين اللي غادي نشوفوا في هاد الدرس بلا ما تحفظوهم، يعني راه كيعطيوهم لكم في لي دوني دي زيكزارسيس، يعني نتوما خاصكم تعرفوا غير كيفاش تطبقوهم، لان واخا مثلا تحفظ هاد لا فالور هادي مي في ليكزارسيس الاستاذ ديالك يعطيك واحد لا فالور بلو بريسيز، لان هنايا خدينا غير دو شيفر ابري لا فيرغول يقد يعطيك 4 شيفر ولا 5 شيفر. الوغ داك لا فالور اللي عندك في لي دوني هي اللي تخدم بها. ندوزو دابا لونيتي دو لينيرجي. الوغ قلنا في لو سيستيم انترناسيونال لونيتي دو لينيرجي سي لو جول، مي في لا فيزيك نوكليير غادي نبداو نخدموا بالالكترون فولت اللي كنرمزوا ليها ب او في. Alors شنو العلاقه اللي كتجمع ما بين الالكترون فولت et le joule؟ alors un électron volt est égal 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 joule. ما كنخدموش بزاف بهاد الالكترون فولت، كنخدموا بلو مولتيبل ديالو اللي هو الميغا الكترون فولت. alors 1 méga électron volt est égal 10 à la puissance 6 électron volt. يعني الا بغينا نعرفوا دابا العلاقه ما بين الميغا الكترون فولت والجول غنضربوا هذه في 10 على بيسونس 6، يعني غادي تعطينا 1 ميغا الكترون فولت est égal 1,6 fois 10 à la puissance moins 13 جول. الوغ دابا هنا شنو خاصكم تضبطوا؟ الا كانت عندكم واحد لا ماس معبرين عليها بالكيلوغرام، بغيتو تعرفوها شحال كتساوي من يونيتي دو ماس اتوميك، راه غادي تقسموها على هاد لا فالور، راه غادي يكونوا عاطينها لكم في ليكزارسيس. الا كانت عندكم بلونيتي دو ماس اتوميك وبغيتو تعرفوا شحال كتمثل الكيلوغرام، راه غادي تضربوها في هاد لا فالور هادي. ميم شوز بالنسبه للانرجي، راه قلنا اللي كنخدموا بها بزاف هي الميغا الكترون فولت. او الا كانت عندكم واحد الانرجي بالجول بغيتو تردوها بالميغا الكترون فولت، راه كتقسموا على 1,6 fois 10 à la puissance moins 13 ماشي moins 19. الا بغيتو دوزو بالميغا الكترون فولت تعرفوا شحال كتمثل من جول، راه كتضربوها في 1,6 fois 10 à la puissance moins 13. وكاينه واحد لونيتي اخرى بالنسبه لا ماس اللي كنستعملوها بزاف، يعني اللي كتسهل علينا لي كالكول، هي اللي كتجمع ما بين هاد لونيتي دو ماس اتوميك وما بين الميغا الكترون فولت. alors 1 unité de masse atomique est égal 931,5 méga électron volt divisé par c au carré. donc راه ساهل باش نبينوا هاد لا ريلاسيون هادي، مي لا ديمونستراسيون ما كيعطيوها لكمش، يعني كتستعملوا ديريكتومون هاد لا ريلاسيون هادي. يعني الا كانت عندكم لا ماس بلونيتي دو ماس اتوميك وبغيتو دوزو الميف بار سي او كاري، هاد ميغا الكترون فولت كنبداو نطقوها ميف. الوغ الا بغيتو دوزو لهاد لونيتي هادي راه كتضربوا في هاد لا فالور. دابا علاش كنحتاجوها بزاف؟ لان كتسهل علينا الامور وحنا كنخدموا بهاد لينيرجي، يعني فاش كنجيو نحسبوا لينيرجي وكتكون عندنا لا ماس بالميف بار سي او كاري، راه غادي نعوضوها هنا، ما كنحتاجوش نعوضوا سي بلا فالور ديالها، لان تما كنختزلوا بالسي او كاري مع السي او كاري. مثلا عندي لا ماس سي 3 ميف بار سي او كاري، غادي نجي نعوض هنايا هاد لا ماس ب 3 ميف بار سي او كاري، كنختزلوا بالسي او كاري مع السي او كاري وكتبقى لينيرجي هي 3 ميف. دابا الا بغيتو تحسبوا لينيرجي وعوضتوا هاد لا ماس بلا فالور ديالها اون كيلوغرام،
دونك في هذه الحاله راه ضروري سي ما تعوضوها بلا فالور ديالها، غديروا او كاري وتحسبوا وعاد تلقاو هاد لينيرجي اون جول. الا عوضتو هاد ان بلا فالور ديالها اون اونيتي دو ماس اتوميك، حتى في هاد الحاله سي خصكم تعوضوها بلا فالور ديالها. فاش كتحسبوا كتلقاو هاد او بالالكترون فولت، تقدروا دوزو للميغا الكترون فولت، يعني تقسموا على 10 على بويسونس 6. وبالنسبه للحاله الثالثه وهي قلنا لي كنخدموا بها بزاف، هي فاش كتكون عندكم لا ماس بهاد لونيتي هادي، يعني كتاخذوا داك لا فالور اللي عاطينكم كتحطوها هنايا، ما تعوضوش هاد المره سي. اذا سي او كاري كتمشي مع سي او كاري وكتبقى لينيرجي هي داك لا فالور ولونيتي هي الميف. ندوزو لواحد ليكزامبل دو كالكول. عطاونا هنايا لا ماس دو بروتون، لا فالور عطاوها لنا اون كيلوغرام، باش نلقاها اون اونيتي دو ماس اتوميك. الوغ قلنا باش ندوزو من الكيلوغرام لونيتي دو ماس اتوميك راه كنقسموا على هاد لا فالور. كنخدموا الكالكولاتريس. راه واحد النصيحه وانتم كتخدموا لي زيكزارسيس ولفوا الكالكولاتريس، خدموا بها بزاف، ما تقولوش حتى الكونترول، لان الا خليتو حتى الكونترول راه ضروري ما غادي تغلطوا. الوغ هنا الا قسمتوا هاد لا فالور على 1.66 ولا على لا فالور اكزاكت اللي غادي يعطيوكم، غادي تلقاو تقريبا 1.007 اونيتي دو ماس اتوميك. يعني كتلاحظوا بان هاد لا فالور اللي لقينا يعني براتيك ساهله اننا نخدموا بها، يعني حسن ما نخدموا بهاد لا فالور هادي اون كيلوغرام. دابا الا بغينا نلقاو هاد لا ماس و 9 بار سي او كاري غادي نستعملوا هاد لا ريلاسيون. الوغ غادي نضربوا هاد لا فالور هادي في 931.5. الوغ غادي تعطينا 938 تقريبا .02 9 بار سي او كاري. الوغ هاد لي فالور اللي حسبت هنا راه على اساس انني خدمت هاد لا فالور هادي. الا خدمتوا واحد لا فالور لي بلو بريسيز، يعني كيكونوا بزاف الاعداد مورا الفاصله، راه غادي تلقاو شويه د الاختلاف هنايا. اذا ندوزو دابا لينيرجي دو ليزون. قبل ما نهضروا على هاد لينيرجي نتعرفوا بعدا على لو ديفو دو ماس. شنو كنقصدوا بديفو دو ماس؟ ناخذوا ليكزامبل ديال نوايو ديليوم. الوغ بالنسبه لنوايو ديليوم راه كاينين 4 نوكليون. فاش كنقول نوكليون يعني بروتون بلس نوترون، وبالتالي راه كاين 2 بروتون. الا بغيت نلقى لو نومبر دو نوترون سي 4 موان 2، يعني كتكون نوايو ديليوم من 2 بروتون اي 2 نوترون. او دابا فاش كيحسبوا لا ماس ديال هاد النوايو، يعني فاش كيكونوا هاد لي نوكليون مجموعين كاينه دي ليزون اونتر او كيلقاو واحد لا ماس، ولا خداو هاد لي نوكليون مناش كتكون لو نوايو، يعني هنايا كتكون من 2 بروتون اي 2 نوترون، خداو 2 بروتون اي 2 نوترون سيباري، حسبوا لا ماس ديالهم كيلقاو واحد الاختلاف، يعني كيلقاو بان لا ماس ديال هاد لي نوكليون هما مفرقين راه كبر من لا ماس ديال لي نوكليون هما مجموعين في هاد النوايو. يعني هاد الفرق اللي كاين بيناتهم كنسميوه لو ديفو دو ماس. يعني هاد لو ديفو دو ماس راه غادي يكون هو لا ديفيرونس اونتر لي دو ماس، يعني لا سوم دي ماس دي نوكليون او لا ماس دو نوايو. وباش نحسبوه بعدا بالنسبه لهاد لو ديفو دو ماس راه كنرمزوا ليه بدلتا ام. علاش دلتا؟ لانه كيمثل واحد لا ديفيرونس اونتر لي دو ماس. او باش نحسبوا هاد لو ديفو دو ماس دلتا ام كنحسبوا لا ماس ديال لي نوكليون، ولي نوكليون راه كيتكونوا من دي بروتون اي دو نوترون، يعني كنشوفوا شحال كاين من بروتون كنضربوه في لا ماس دو بروتون شحال كاين من نوترون. الو باش نحسبوا النومبر دو نوترون كنديروا ا موان زد كنضربوه في لا ماس دي نوترون، عاد كنقصوا منه لا ماس ديال هاد النوايو اللي عندنا. لوغ بالنسبه لا ماس دو بروتون كيكونوا عاطينها لكم في لي دوني، حتى لا ماس دو نوترون وحتى لا ماس ديال هاد لو نوايو. يعني نتوما شنو كيكون مطلوب منكم فاش كيعطيوكم واحد لو نوايو؟ غير تحددوا شحال زد وشحال ان وديروا هاد العمليه هادي. ندوزو لواحد ليكزامبل دو كالكول. يعني ناخذوا هاد لو نوايو دياليوم ونحسبوا لها لو ديفو دو ماس. بالنسبه لي دوني راه كيعطيوكم لا ماس ديال هاد النوايو، كيعطيوكم لا ماس دو بروتون ولا ماس دو نوترون. هنا عطاونا كلشي اون كيلوغرام. الو كنعوضوا شنو خاصنا حنا دابا نعرفوا بالنسبه لهاد النوايو دياليوم شحال كاين زد. الوغ زد ايت ايغال 2، وبالنسبه لان راه هي ا موان زد اللي هي 2، يعني 2 بروتون اي 2 نوترون. كنعوض هنايا بالنسبه لهادو راه عندي لي فالور ديالهم وكنحسبوا. الوغ كنلقاو لو ديفو دو ماس سي 5.05 fois 10 à la puissance moins 29 كيلوغرام. الوغ هاد لو ديفو دو ماس راه توجور بوزيتيف. علاش؟ لان دائما كتكون لا ماس دو نيكليون راه كبر من لا ماس دو نوايو، بالتالي هاد لو ديفو دو ماس سي بوزيتيف. بعد ما تعرفنا دابا على لو ديفو دو ماس ندوزو لينيرجي دو ليزون. الوغ شنو كنقصدو بلينيرجي دو ليزون دان نوايو؟ سي l'énergie qu'il faut fournir à ce noyau au repos pour le dissocier en ces nucléons isolés également au repos.
شنو كنقصدوا بها؟ هي لينيرجي اللي خاصنا نعطيو لهذا النوايو باش نقدروا اننا نفرقوا لي نيوكليون مناش كتكون. وكنزيدوا هنايا اوروبو قلنا باش ما نهضروش على لينيرجي سينيتيك اللي كتعلق بلي موفمون دي كور. الوغ بالنسبه لهاد لينيرجي دو ليزون، اذا قلنا الا رجعنا مثلا لهاد المثال هذا، يعني هنايا عندنا هاد لو نوايو دياليوم، باش تفرق هاد لو نوايو دياليوم لهاد لي نيوكليون خصها واحد لينيرجي كنسميوها لينيرجي دو ليزون. بالتالي نقدروا دابا نفهموا علاش هنا لقينا واحد لاماس اللي هي كبيره وهنا لقينا واحد لاماس اللي هي صغيره. نورمالمون راه هاد لو نوايو كتكون من هاد لي كونستيتيون هادو، الوغ علاش فاش خديتهم هنايا سيباري لقيت لاماس كبيره؟ هنا غادي يجي اينشتاين وغادي يعطينا التفسير بلا غولاسيون ديالو، يعني ليكيفالونس اونتر لا ماس اي لينيرجي، يعني راه لينيرجي راه كتعطينا لا ماس ولا ماس راه كتحول لانرجي. يعني هاد لينيرجي هادي اللي خداتها وهاد نوايو باش تفرق لهاد لي نيوكليون ديالها، هاد لينيرجي حولاتها لواحد لا ماس، وبالتالي لا ماس اللي لقينا هنا راه غادي تكون كبيره من لا ماس هنايا. ندوزو دابا نشوفو كيفاش نديرو نحسبوا هاد لينيرجي دو ليزون، يعني لينيرجي اللي خاصنا نعطيو لهاد لو نوايو باش يتفرقوا لي نيوكليون ديالها ما يبقاوش ليي اونتر. الوغ هاد لينيرجي هادي كنرمزوا ليها بطبيعه الحال ب او ال، يعني انرجي دو ليزون سي لو ديفو دو ماس فوا سي او كاري. الوغ لو ديفو دو ماس راه شفنا كيفاش نديرو نحسبوه، غادي نضربوه في سي او كاري، يعني في لا فيتيس دو لا لوميير دون لو فيد او كاري، وغادي نلقاو شحال هاد لينيرجي دو ليزون. طبيعه الحال قلنا بان هاد لو ديفو دو ماس اي توجور بوزيتيف، الوغ سي او كاري بوزيتيف، وبالتالي هاد لينيرجي دو ليزون اي توجور بوزيتيف. ندوزو لواحد ليكزامبل، دائما لو نوايو دياليوم اللي حسبنا لو ديفو دو ماس ديالها، الوغ باش نحسبو لينيرجي دو ليزون غادي نضربو هاد لو ديفو دو ماس في سي او كاري، بيسك هنا عندنا لو ديفو دو ماس اون كيلوغرام، الوغ سي غادي نعوضوها بلا فالور ديالها ونديرو او كاري، الوغ غادي تعطيني هاد لينيرجي اون جول، بغيتها اون ميغا الكترون فولت راه غادي نقسمها على 1.6 فوا 10 على بويسونس موان 13 وغادي نلقى لا فالور اون متر. ندوزو دابا لواحد لينيرجي جديده اللي كنسميوها لينيرجي دو ليزون بار نيوكليون. شنو زايده على لينيرجي اللي ديجا تعرفنا عليها؟ غير هاد الكلمه هادي بار نيوكليون، وبالتالي باش نحسبوها راه هي لينيرجي دو ليزون اللي شفنا لا فورمول ديالها، يعني كيفاش نديرو نحسبوها، كنقسموها على لو نومبر دو نيوكليون اللي كاينين في هاد النوايو اللي باغيين نحسبوا هاد لينيرجي دو ليزون بار نيوكليون ديالها. اذا كنرمزوا ليها بهذا الرمز كسي، ولا في بعض الكتبه ما كتلقاوش كاع رمزين لها، يعني كيكتبوا هاد او ال ديفيزي باغ ا. الوغ شنو الفائده ديال هاد لينيرجي هادي اننا نعرفوها؟ هي كتعطينا فكره على لا ستابيليتي دي نوايو، يعني مثلا كل ما كانت هاد لينيرجي دو ليزون بار نيوكليون كبيره كل ما كانت هاد لو نوايو بلو ستابل. اذا ناخذ ليكزامبل هنايا ديال اليورانيوم 235، لو عطاونا لينيرجي دو ليزون بار نيوكليون سي 7.7 ميف بار نيوكليون، ما هضرناش على لونيتي، راه كنعبروا على هاد لينيرجي بالميغا الكترون فولت بار نيوكليون. الوغ هنا 7.7 الا قارناها مع لينيرجي دو ليزون بار نيوكليون ديال لو فير 56، الوغ هنا سي 8.8. بغينا دابا نعرفوا شكون لو نوايو لو بلو ستابل، غادي نشوفوا اللي عندها هاد لينيرجي لا بلو غروند، اللي عندها لينيرجي لا بلو غروند هو لو فير 56، وبالتالي راه هو بلو ستابل كو لورانيوم 235. اذا غادي نوقف هنا وتقدروا تخدموا هاد ليكزارسيس دابليكاسيون، شوفوا الحل ديالو في الفيديو الجاي اللي غادي نشوفوا فيه لا بارتي الثانيه من هذا الدرس.